السلام عليكم البنات، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم في هذا الفيديو هادي غادي نوريكم الطريقة اللي كنصايب بها les boucles ديالي. هانتوما البنات شعري كيفاش داير من ورا الدوش، خليته هكا كينشف غير في الفوطه. شوفوا كيفاش داير. الا بغيتي تبوكلي شعرك، l'étape الاولى خاصك تفزقي مزيان شعرك تيكون هكا كيقطر، vraiment يكون كيقطر بالماء بحال يلا خارجه من الدوش. ايوا راه تتمشطيه مزيان بمشطه هكا تكون اسنانها مفرقين. وكنجي كنفرق شعري على 4 نص هكا. النص comme ça. كنفزق مزيان la racine. كيقطر الفوق. Le premier produit اللي خاصك ديريه هو un leave-in ولا un après-shampoing sans rinçage. انا عندي هاد ديال الماركة ديال Les Secrets de Loly. الصراحة احسن les marques اللي انا جربت هما Les Secrets de Loly. كاين للكبار وكاين للصغار، لحقاش ما فيهش السيليكون، ما فيهش ال sulfate، ما فيهش l'alcool. donc حتى الوليدات الصغار الا عندهم هكا شعرهم bouclé وما كيصعيب باش يديميلاو باش صعيب باش تمشطيهم ليهم، كيتخبل ليهم بزاف شعرهم، ممكن تشريو ليهم هاد le produit هذا. صراحة راه زوين. راه حتى البنات اللي ما عندهمش forcément الشعر bouclé mais بغاو غير هذيك le côté hydratation، c'est les meilleurs produits هما Les Secrets de Loly. جربت شحال من produit ديالهم وصراحة عجبوني. هذا c'est un lait capillaire، غادي hydrater ليا la boucle بحال غادي يجي il va l'assouplir un petit peu، يرطبها ليا قبل ما يديفينيها، قبل ما ندوزو للمرحلة الثانية. كناخذ هكا هاد la quantité وكنجي كنديرها في شعري كامل من الفوق حتى لتحت. ريحته فنه، c'est trop bon. كنمشطو وكنجي كنسكرانشي شعري بهاد الطريقة هادي وكنورك باش نبدا نعطي une définition la boucle. من وراها كنجيب un activateur de boucles. انا غادي نحط لكم التصويره ديال احسن produit انا جربت، لحقاش دابا ما بقاش عندي، غندير غير هذا ديال اكسيون. لا يا ربي خديته من Normal. الثمن ديالو رخيص mais صراحة ما عجبنيش، ما كيديفينيش مزيان la boucle. donc انا غادي نخلي لكم le produit اللي ثمنه مناسب ولكن واعر، كيخلي la boucle تبوكلا. وكنجي كندير نفس العملية بالطريقة هذه، hop hop، من الفوق من les racines حتى les pointes هكا. J'applique le produit، كنمشطو وكنبدا ندير scrunch hop هكا بهاد الطريقة هادي. L'étape الاخرى كناخد un gel ولا l'aloe vera. انا عندي هاد le pot هذا، كناخد منه شوية. كناخد الصداع ديال الطوموبيلات، اضطريت انني نحل الشرجم parce que la luminosité في la salle de bain ما زويناش. ناخد شوية ديال l'aloe vera ولا جيل الا كان عندكم، و كنجي كندير ليه هكا. وهاد l'étape هادي elle est très importante. علاش؟ لحقاش هي اللي غادي تجي تفيكسي ليا داك الخدمة اللي انا خدمتها قبل. Donc خاص ضروري شوفوا جيل ولا une cire، من الاحسن جيل صراحة، ولكن ما يكونش fort بزاف. وغادي تجي تبقاي تسخنشي هكا شعرك، تسخنشي مزيان تاك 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 بهاد الطريقة هادي. الشعر كيولي مفيكسي وكيبقى شاد هذيك الفورمة اللي نتيا درتي ليه. Voilà. Donc انا غادي نكمل شعري كامل ونرجع عندكم. Voilà, انا صايبت شعري كامل، بقات ليا donc غير هاد la partie اللي القدام كتعجبني نديفينيها بوحدها. الصورة غادي تكون تبدلات لحقاش بدلت التليفون parce que l'autre ما بقاش فيه l'espace de stockage, donc بدلت التليفون et la qualité ديال la photo ما غاديش تكون بحال بحال. ما علينا. Donc voilà, صيبت شعري كامل وخليت غير هاد la partie هادي القدام اللي ما صيبتهاش، غادي نصيبها بوحدها، غندير لها la définition هكا بايدي. نفس العمليه، كنمشطو مزيان، ندير leave-in. Après غندير la crème qui active, hop, الطريقة هادي. غندير pareil l'aloe vera. ودابا هكا نجي ندير ليه، ناخذ شوية ديال الشعر بحال ما هكا وغنروليه بهاد الطريقة هادي et je tourne, je tourne, je tourne. غنخليه. Après je fais la même chose هكا. Attends, je descends un peu plus بالطريقة هذه، احسن بهذه الطريقة هذه. Hop hop hop. من بعد كنبدا نرولي بهذه الطريقة. Bon, après كل واحد وكيفاش كيدير ليها. كاين اللي كدير ليها غير هكايا وكتهبطها، انا كنفضل ليها هاد الطريقه. Voilà, من ورا ما صايبت شعري وصايبت هاد la partie هادي اللي القدام، كنجيب un diffuseur بحال ما هاد الشكل هذا، كنبدا نشف فيه بهاد الطريقة هادي في الاول، ومن بعد غنقلب شعري القدام وغادي نشفو باش يعطيني le volume. الا ما كيعجبكمش نتوما le volume، ديروا ليه غير هكا، نشفوه غير براسك هكا واقف مقاد. ولا بغيتي un grand grand volume، ضروري تهبطي راسك لتحت وتنشفيه. هانتوما البنات، شوفوا النتيجة ديال les boucles، شوفوا شوفوا l'hydratation واللمعه اللي كاينه في الشعر. هادشي كامل راه c'est grâce aux produits ديال Les Secrets de Loly. الصراحة هما اللي كيديروا هاد l'effet هذا ديال les cheveux hydratés والشعر il est souple، ما كيخليش les frisottis. شفتوا كيفاش دايرة الزغبه؟ Voilà. Et voilà البنات، الفيديو سهل، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا like للفيديو وقولوا لي شنو بان لكم في les boucles ديالي والطريقه، ولا عندكم نتوما شي produit ات كتستعملوهم وكيصوبوا لكم les boucles مزيان، يعني بارطاجوهم معنا. Et je vous fais un gros bisou.